محدش ياخد مني حته. الله شكلها حلوه قوي. ايه ده هاكلها بايه؟ اقوم اجيب معلقه. يا رب ما حدش يجي ياخدها بقى. اهي اقوم اجيب معلقه واجي بسرعه. ياه بقالي كتير قوي ما اكلت الزبادي. مفيش اي حاجه الواحد ياكلها، الواحد ريقه ناشف والله يا جدعان. ايه ده علبه زبادي. ده انا بعشق الزبادي بحبه قوي. لا انا اروح اكله فين؟ اكله في الاوضه دي اكيد بتاع اختي. كده كده حاطط جوه معلقه. المعلقه بقى واروح اكل الزبادي. ايه ده؟ فين الزبادي؟ يا ترى فؤاد برضه هو اللي خدها المره دي ولا مين؟ بس انا هقعد هنا وهستناه لما يجي بقى الاستاذ فؤاد، واول ما يجي اكله حته ادينا علقه. انا خلصت الزبادي كله احطه لها بقى. هو انت اللي كلت الزبادي؟ نهار امك اسود معايا. Run.